أنا عم أحلم. يا ربي يا كريم يا رب، يا رب يا كريم يا رب. نرمين رجعتي. اشتقت لك يا أمي. دخيلك يا ربي ما أمي. أكرمك. نرمين يا عمري. انتي ما عم تحلمي امي، هي انا. نرمين الحمد والشكر لك يا ربي. ديالا يا حبيبتي يا بنتي، انت رجعتي كمان؟ انا رجعت يا عمري. امي يا حبيبة قلبي، اخ اخ يا بنتي، اخ يا بنتي، اخ. امي هاني شو صار لك؟ امي امي انت منيحة؟ امي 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 شو بك؟ شو حالك؟ امي قلبي ما بقى يتحمل. بنتي أنا دفنتك بإيدي تحت التراب. أمي حاج تبكي كرمالي، خلص خلونا نروح لعند أيمن. أمي ليش سكتي؟ أخي كمان أنت سكتت لما جبت سيرة أيمن. شو صاير هون؟ قولوا لنا شو مخبين علينا، احكوا مشان الله، احكوا لي شو صاير مع أيمن. يا ربي دخيلك، ليكون مات. شو هالحكي يا بنتي، الله لا يقدر. طيب ليش ما عم تحكوا لي؟ مشان الله قولوا لي شو في. والله ما بعرف من وين بدي بلش معك. يلا بنتي خلينا نفوت لجوا.